تلاقينا في غفلة من الزمن. لما الزمن فاق حكم علينا بالفراق فافترقنا، ولا نعلم ليه تلاقينا ولا افترقنا. كل اللي أعرفه إن الفراق جوانا عايش، كله آه برضه جوايا أنا بس عايش. افترق زي كل اتنين مصيرهم كان فراق، نتخنق من الحزن تنزل دمعتين على الخدود مليانة أشواق، كلمتين على الشفايف حيرانين وسط أمواج السكوت. وأموت وتنطفي جوايا شمعة وتختفي طلة عيونك وتنتهي أحلام خيالي، والأوسط زحام الشوق أشواق بتهرب في انتصار، تبوح بأسرار عشقي للعيون، وكل الكون حزين على الفراق مشتاق لنورك. يما العيون شايلة الحنان والزمان، والزمن واقف يعد المجروحين والإيدين متكتفين، والكلام ضاع وانهزم جيش الحروف، وانتصر جيش السكوت، وانتصر جيش الهموم، وانكسر قلبي معاه، وانكشف سر البكا، وانعرف ما نزلت دمعتي. كتبت رسالة قالت يا أبوه حبي ليه بنموته جوه القلوب، الحب ايه اخرته لو كان غلط، وانتي خلاص كتب الفراق قصته، والقلب سلم ما قدرتش اقول ان قلبي مش هيقدر على البعد، ما قدرتش اقول ان قلبي هيقدر على البعد، ما قدرتش أطول منك رسالة أو حتى كلمة أو حتى بسمة أو خيط أمل. كل اللي بينا مات واتبدلت حنيتك وبقت جبل مليان قساوة، وزرعت جوه القلب شوك، عرفت تقسي وعرفت تنسي، وقدرت تمحي الذكريات وقدرت توقفي. سبت الهنا والفرح والعمر اللي فات، وقلت تمشي مقصور أنا على الأرض محني ودموعي حيرة، خايفة تشوف الذل تنكسر ودموعي حيرة، خايفة تشوف الذل تنكسر. صبت عن النصر انتصري، سيبيني واقف سيبيني حاسس ان وسيبيني حاسس ان الفراق وضعي مؤقت، ان اللقى جوايا عايش.